سمو الأمير سعيد حمد بن حمود، وهو الأمير العماني اللي فتح دار عطر نيش. وهي من أقوى دور العطور النيش، واستعان بالكثير من الأنوف العطرية والعطارين العالميين. وهو قدر إن هو يعمل مزيج كويس جدا ما بين العطور الشرقية والعطور الغربية. ولما بتكلم عن أمواج إيميتيشن فأنا بشم فيها ريحة الكرم. ال- البرفيوم دي هي انا بشوف فيها ان هي من البرفيوم الغنية جدا اللي انت تقدر تشم فيها ريحة الاصل وريحة الكرم وحاجة مزيج جميل جدا ما بين العطور الشرقية والعطور الغربية. امواج ايميتيشن الافتتاحيه بتاعتها انا بشوفها افتتاحيه حمضيه سبايسي كده لطيف من الفلفل الاسود، وبيجي قلب العطر بتاعها والميدل نوت اللي هي من الورد التركي زهرة السوسن وزهرة البنفسج. ويجي في قاعدة العطر الجلود والأخشاب والباتشولي. بس هي أكتر حاجة ظاهرة وواضحة فيها جدا هي المزيج الجميل اللي ما بين الورد التركي وما بين الزهور السوسن. لأن دايما زي ما قلت لكم قبل كده إن زهور السوسن مع البنفسج والورد التركي بيدي احساس كده جو هادي وجميل قوي. ودي من البرفيوم اللي انت مش بتبقى مستمتع بيها لوحدك، انت وانت حاططها انت مستمتع وكل اللي قاعدين حواليك مستمتعين بيها، لان الهواء لما بيجي وبيطيرها بيخليك بيخلي القعدة جميلة جدا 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 جدا، وريحة قوية ونفاذة وفوحان هايل وثبات ممتاز. يعني انا بشوف البرفيوم دي الفوحان بتاعها ممكن يعدي الاربع خمس ساعات ست ساعات وال... والثبات بتاعها فوق ال 12 ساعة. فهي برفيوم ممتازة جدا جدا جدا، وشكرا ليكم.